طبعا هذا الجزء السابع. يو لحيا للشرطة. تي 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 هلا الشرطة بدي اياكم، بدي الدعم. روح روح روح، ودي ودي هول على سيارة عصابتك اسرع. Clover, come with me. شو بد كل الوقت كلوفر يا زلمة؟ ايه. Hey. ليش؟ ليش؟ Hey, Clover, come with me. يلا روح روح. اوه يا ولد. ليك ليك ليك. لا والله هني هني هني. ادخل. ما فيك تفوت على ال vent، بس روح على سيارة عصابتك اسرع. Hey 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 طيب. هيدي روح يلا. حريق هيدي. ما علي ما علي، روح روح قوصها. رح نفوت لهون. المهم نربح يعني. هي والله هي هي هي. فينا ندخل. هلا دايما مصوبة عليك تبع ال SWAT. لا لا ما بينهزم مشكلة. في عندك شيء تسرقه. بينهزم هون، شو بدنا نعمل قدامه؟ بدك تسرقه وتروح تقتله بس. والله هي مين؟ حلوة. مات. في ناخذ shotgun؟ لا. ايه مين بيقدر يسترجع؟ روح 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 روح. شفت قلت لك في شيء تسرقه. انتبه من ال taser. Taser انا ما همني اذا taser وما بينهزم، انا ما همني. هون يلا روح. موجودين هون جون. يلا وينك؟ Come with me. شو بيك معلق على كلوفر؟ Hey, Clover, come with me. Hey. يلا مش روح على سيارة عصابتك، ما عليه هن عم بقصوها. اوه صار ال FBI معنا. حلو. بعرف عن هاللعبة كثير. حلو، بما انه صار ال FBI معنا معناتها رح نربح. رح جلد لك جلد، رح نشويك وناكلك. لا ما خلص. مين هو موجود؟ خلص بما انه معنا ال FBI. ودع الملاعب. يلا روح روح روح. ال FBI بيقوص هيديك ما عليه. شفت الشنطة عم تتحرك، كيف الشنطة عم تتحرك؟ لأنه واحد أخذها. اه والله؟ واحد أخذها. يلا روح روح روح.